نعطيك؟ خليه خليه. شنو نعطيك؟ يخليها خزر عندي. شنو نعطيك؟ حلوة. حلوة. خي عطيتك. راك تصور فيا. انا نصور فيك وانت تصور فيا. تسمع في الموسيقى انت ثاني كيما انا. ها؟ عندك الباب عندك. ايوا. يا مامي ماني عندك. عندك يا عندك. الاغاني. ايوا. تتصور هذه. أعطيك حبة شي ثلاثة ونروح على روحي. كويس تروي غير شي ثلاث. هاك هاك هاك. بوسني ولا لا؟ هاي بوسني هاي.